السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا محمود الخطيب. كلنا نسمع بالذكاء الاصطناعي والنماذج اللغة الكبيرة أو المسمية بال LLMs Large Language Model. وإذا حبيت تستخدم الذكاء الاصطناعي روح افتح موقع تشات جي بي تي أو حتى جروك جوجل جيميناي وتقول له اكتب لي مقال أو بريد إلكتروني وما شابه من الاستخدامات العامة. لكن هذا الفيديو راح نتكلم عن شيء اسمه وكلاء الذكاء الاصطناعي أو ال AI agents. أتوقع ترجمة ال AI agents هي وكلاء ذكاء اصطناعي. إذا كانت صح اكتبوا لي في التعليقات. واللي خلاني أتكلم عن هذا الموضوع هو مؤتمر مايكروسوفت المقام مؤخرا باسم مايكروسوفت Ignite. And today we are introducing new agents you can use within the context of your team. Again, the best way to think about these are as just your teammates. قاموا بالإعلان عن كذا شيء منها عملاء الذكاء الاصطناعي Copilot Agents، واللي راح يكون له مهام معينة وبطريقة معينة. لا نطول في المقدمة، خلينا ندخل في التفاصيل. قبل حابب أقول لكم شكرا لكل أحد سأل عني في التعليقات، ممتن جدا، وهذا بسبب أني اختفيت فترة من الزمن، ولكن اعتبروها أخذت إجازة مني. في البداية خلينا نعرف ماذا تعني كلمة وكلاء ذكاء الاصطناعي أو ال AI Agent. باختصار هو نظام برمجي قادر على إتمام مهام بشكل مستقل، بعكس الأنظمة البرمجية الأخرى التي تؤدي المهام على حسب معايير محددة مسبقا من قبل مطور النظام. وكيل الذكاء الاصطناعي قادر على اتخاذ قرارات بناء على فهمه للعالم أو حتى مدى إدراكه عن المهام المعطاة إليه، مع العلم بأنهم يقوموا باستخدام نماذج اللغات الكبيرة أو ال LLMs مثل GPT أو غيره لفهم ومعالجة هذه المهام واتخاذ القرارات اللازمة بناء على فهم تلك المهام. طيب، إيش الفرق بين وكلاء الذكاء الاصطناعي وبين نماذج المساعدات الشخصية زي مثلا سيري؟ فلنفرض مثلا جيت لسيري وقلت لها أحتاج تجدول لي اجتماع مع مديري الشهر الجاي في اليوم الفلاني. فلنفرض مثلا جيت لسيري وقلت لها أحتاج تجدولي لي اجتماع مع مديري الشهر الجاي في اليوم الفلاني عشان أناقش معاه موضوع زيادة راتبي، واللي حيسوي نفسه ما هو شايف الإيميل وما حيرد عليك أصلا. صحيح سيري راح تسوي المهمة بشكل كامل، ولكن وكيل الذكاء الاصطناعي تقدر تقول له السؤال هذا ولكن بتفاصيل أقل. على سبيل المثال، أحتاج إلى حجز اجتماع مع مديري أناقش معاه موضوع زيادة راتبي لما أكون فاضي خلال الشهر الجاي. اللي راح يسويه وكيل الذكاء الاصطناعي يحلل الهدف من هذا الطلب، وبعد كده يقوم بتحديد قائمة للخطوات اللازمة لتحقيق الهدف المطلوب. على سبيل المثال، الخطوة الأولى يقوم بالتحقق من الأوقات المتاحة في التقويم الخاص فيك. الخطوة الثانية يقوم بالتحقق من الأوقات المتاحة في تقويم مديرك لو متوفرة. الخطوة الثالثة تحديد مدة الاجتماع. الخطوة الرابعة يقوم بإرسال الدعوة لعقد هذا الاجتماع في التاريخ والوقت الأنسب حسب جدولك وجدول مديرك، واللي أساسا حيسوي نفسه أنه ما شاف الإيميل. وهذا الفرق الجوهري بين أي مساعد شخصي وبين وكلاء الذكاء الاصطناعي، بحيث أنه يفهم المطلوب ويحلل الطلب ويحط المهام ويتصرف على هذا الأساس، وذلك عكس الالتزام بمجموعة محددة مسبقا في أي مساعد شخصي. طيب السؤال يجي هنا، إيش الفرق بين وكلاء الذكاء الاصطناعي وبين نماذج اللغات الكبيرة ال LLMs؟ نماذج الذكاء الاصطناعي يكون مدرب على بيانات عامة موجودة بالإنترنت إلى حد تاريخ معين، فكل إجاباته تعتمد على هذه البيانات المدرب عليها مسبقا بدون هدف معين. على سبيل المثال، تقول له مثلا هل ممكن يرتفع سعر الذهب؟ راح يجاوبك بشكل عام، هو إنه هذا الشيء يعتمد على عدة عوامل إلخ إلخ إلخ. بينما عملاء الذكاء الاصطناعي هم يستخدمون النماذج اللغات الكبيرة ال LLM زي جي بي تي عشان يكون عندهم وعي وعندهم القدرة على اتخاذ القرار في المهمة المعطاة إليه. وزي ما قلنا وكلاء الذكاء الاصطناعي يقدروا ينفذوا مهام
أكثر دقة وأكثر كفاءة باستخدام بيانات أنت تحددها له، بإعطاء مجموعة من المعلومات والبيانات اللي أنت تحتاج يعرف عنها فقط. على سبيل المثال، أنت تحتاج وكيل ذكاء اصطناعي هدفه الرئيسي يقوم بالالتزام في قوانين الشركة أو نظام العمل الموجود في الشركة اللي أنت قاعد تشتغل فيها، بحيث كل مرة ترجع له في الأمور الإدارية يكون هو المرشد الحقيقي في هذا المجال، أو بلاش الحقيقي، هو المرشد الرائع في هذا المجال. اللي أبغاك تعرفه إن وكلاء الذكاء الاصطناعي عندهم القدرة على التخطيط، بالإضافة إلى استخدام أدوات، كمان عندهم ذاكرة عشان يفتكر آخر شيء سألته عنه، وفي الأخير عندهم القدرة على تنفيذ الخطة المعدة مسبقا من قبله، واللي من خلالها راح يؤدي المهمة المعطاة إليه. طيب، الآن تجي تقول لي كل شيء في هذا المجال جميل ورائع، معقول ما في مخاوف؟ أكيد، أي شيء في الحياة بشكل عام مو بس في عالم التقنية له إيجابيات وله سلبيات. وكلاء الذكاء الاصطناعي أو حتى الذكاء الاصطناعي بحد ذاته هو شيء رائع جدا، كيف يخلينا نتعامل مع التكنولوجيا بلغتنا الخاصة، بحيث يخلي الأجهزة أو السيرفرات لها عقل، ممكن يفهم، ممكن يخطط، أو حتى ينفذ مهام. بس المرحلة اللي وصلنا لها إلى الآن ما يخلي الذكاء الاصطناعي يعمل أي خطوات بحد ذاته، لأنه هو إلى الآن ما وصل لمرحلة الوعي الذاتي بحيث أنه يفهم أنه هو موجود أو له وجود أساسا. وإذا وصلنا، الله أعلم إيش راح يصير في المستقبل. أكبر المخاوف الآن اللي ممكن تؤخذ بعين الاعتبار، بعيدا عن إيش راح يصير في المستقبل القريب، هو الوظائف اللي راح تهدد من بعد هذا التطور التقني، والاعتماد على حلول الأتمتة اللي راح يسهلها الذكاء الاصطناعي. لكن من الجهة الأخرى راح تولد وظائف أخرى، وبطبيعة الحال الإنسان دائما قادر على التكيف والتعايش مع التغييرات اللي تصير في الحياة. خلاصة الموضوع، وكلاء الذكاء الاصطناعي هم مختلفون اختلاف تام عن نماذج الذكاء الاصطناعي بشكل كامل، بحيث ان عندهم الاستطاعة على تحليل المهمة المطلوبة والقيام بعمل خطة وتنفيذ هذه الخطة باستخدام أدوات معطاة إلى هذا الوكيل، بالإضافة إلى أنه عنده القدرة أنه يتذكر إيش صار مؤخرا، مع إمكانية تحديد المعلومات أو البيانات اللي عند هذا الوكيل. والمعلومات هذه ممكن تكون خاصة فيك أو خاصة في الشركة اللي أنت تعمل فيها. إن شاء الله أني وفقت في شرح وكلاء الذكاء الاصطناعي أو ال AI Agent، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. لايك، شير، كومنت يسعدني، وإلى فيديو آخر نلقاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل لا نقفل الفيديو، ايش رايكم نسوي سلسلة انه نحن نبني وكلاء ذكاء اصطناعي او AI agent باستخدامات مختلفة؟ على سبيل المثال اخلي واحد سكرتير حقي، اخلي واحد يرد على الايميلز الخاصة فيا بشكل احترافي اكثر. اكتبوا لي في التعليقات اذا كنتم مهتمين فيه حاجة زي كذا. وبس، خلينا نقول السلام عليكم.